بيت اللي ماركا بن جديدة البارح ضد يعقوب منصور شي حاجة خياليه. هذا بالنسبة ليا بن جديدة راه ماريو ديال المغرب، والله الا راه ماريو. من ما جات كيضربها دري كويري في رجليه، تسعود ما كاينش في حاله في المغرب كاع، ما كاينش حاليا، ما كاينش شي تسعود في حاله في الدوري المغربي. تسعود خيالي، واخا قصر القامة السيد كيتهز وتيضرب بالراس. علاش ما يكونش حتى هو في كاس العالم؟ علاش ما يكونش لعاب بحال بن جديدة يكون معنا في كاس العالم ديال شهر 6؟ علاش؟ الدري كيعطي اشارات انه تسعود كبير، انه لعاب كبير، لعاب عنده مستقبل كبير. علاش ما نعيطوش؟ اللي جينا نتذكروا ان الكاس العالم اللي دات المنتخب المغربي للناشئين، ابرز اللعابه اللي كانوا لاعبين في كاس العالم كانوا كاملين تقريبا صنع مغربي، زعما جاو من الدور المغربي، جاو من هواد، جاو من فراقي صغار في المغرب. وشوفوا شنو داروا، لعابه كبار، لعابه كبار. تخيل المدرسة ديال البرازيل، المدرسة ديال الاسبان، المدرسة ديال اليابان، ديال فرنسا، ما يمكنش كاع سلخوهم. علاش ما نثيقوش في هاد الدراري؟ علاش في نظركم الاوروبيين ولا البرازيليين ولا الارجنتينيين ولا هادو كيمشيو لابعد نقاط في كاس العالم وديما كنشوفهم كيتحاربوا على الالقاب؟ علاش في النظر ديالكم؟ حقاش كيعطيو المواهب فرصه. كيبان شي لاعب صغير كيبان كيعيطوا ليه المنتخب، كيديروا ليه ال publicité في المنتخب ديالو. علاش حنا ما كنديروش بحال هكا؟ علاش حنايا خاصك تدير 36 عام عاد بداو يعيطوا لك؟ تدير 36 عام، الحمد لله، حتى دار 35 عام عاد بداو يعيطوا ليه. ماشي حشومه؟ ماشي عيب؟ الكعبي تا هو كذلك هو مثال، حتى في الثلاثينات عاد بداو يعيطوا ليه. علاش اصاحبي ها؟ علاش حنا حقار؟ علاش تيشرف حتى يعطي ويعطي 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 ويعطي، وكنعيطوا على لعابه ماشي جاهزين كاع، ما كاينينش كاع مع الفراقي ديالهم، ما كاينينش، ما جايينش، forme ما جايبينهاش، وكنعيطوا لهم. بالعاود نديو واحد جايب forme ونزيدو نتيقو في راسو ونزيدو نبينوه للعالم. لا، كي غتبينو للعالم غادي يمشي يلعب في ديك الفرقة وغيزيد يطور من راسو وغادي يزيد يفيدنا حنايا، لا ماديا لا معنويا لا كرويا. علاش اصاحبي؟ بالنسبة لي انا روماريو ما يمكنش، بن جديدة ما يمكنش. هو الهداف حاليا ديال البطوله، يستحق ان يكون هدافا، والهداف بالمتعه، ماشي كي marquer، ماشي كيسكيو ليه. السيد ما كتوقعش منه انه يضرب، كياخذ القرار وكيضرب. سعود شجاع. حشومه ان في حال التسعودات هادو ما نعطيهمش فرصة في المنتخب المغربي. الا ما عطيناش ليهم لمن غنعطيوها؟ الواحد شبع فلوس وشبع العاقه كيمشي يضحك علينا ويتم جاي. المغرب كيزيد ياكد علينا باللي كاين باك صاحبي، عندك شعبيه، عندك public، غادي يهزوك يدوك معاهم. ما عندكش اخويا تسنى دقتك.